دلوقتي هنتكلم عن الكومباريزون اوبريشنز اون انتجرز اند فلوت. كومباريزون اوبريشن هي عمليات برضو رياضيه بديهيه كلنا عارفينها، اكبر من يساوي، اصغر من يساوي، ايكوال اند نوت ايكوال. الجامع المشترك ما بين كل العمليات دي ان هو بيرجع حاجه من الاثنين، يا ترو يا فولس. تعال نجرب كده الكلام ده على الشيل. لو انا قلت مثلا الواحد اكبر من 2 طبيعي هيديني ايه؟ فولس. الواحد اصغر من 2 هيديني ترو. اكبر من او يساوي بتتكتب بالشكل ده، اكبر من بعدها يساوي 2 فولس، عايزين اكبر من او يساوي 2 فطبيعي ده هيديني ايه؟ ترو. لو انا قلت 2 ايكوال 2 هيرجع لي ايه؟ ترو. لو قلت 2 ايكوال 3 هيرجع لي فولس. على العكس بقى نوت ايكوال، نوت هي علامه التعجب بعدها ايكوال. يعني انا لو قلت ان الاثنين نوت ايكوال 2، انت بتسال البايثون دلوقتي هل الاثنين مش بتساوي 2؟ لو هي مش بتساوي 2 فعلا فهيرجع لك ترو، انما هي في حالتنا هنا هترجع ايه؟ فولس. طب لو انا عايز بقى استخدم نوت ايكوال عشان ترجع لي ترو، فانا هستخدم 2 اوبجكتس مش ايكوال لبعض، فهقوم قايل 2 مثلا نوت ايكوال 0 فيديني ايه؟ ترو. الكومباريزون اوبريشن دي بنستخدمها في الاف كونديشنز والكونديشنال، الحاجات دي كلها هنتكلم عليها قدام. طيب دلوقتي هنتكلم عن اللوجيك اوبريتورز اون بوليانز. اللوجيك اوبريتورز هي نوت جيت، الاند جيت، الاور جيت، كل الجيتس اللي بنستخدمها في العمليات المنطقيه. نوت هتعكس، فمثلا تعالى نستخدم 2 فاريبلز ونخزن فيهم قيم. فانا مثلا عندي الاي ايكوال ترو والبي ايكوال فولس. لو انا قلت نوت اي هتعكس فهتخلي الاوتبوت ايه؟ فولس. لو قلت نوت بي نفس القصه هتعكس، البي فولس فالنوت هتبقى ترو. اي اند بي، الاند اوبريتور ما بترجعش ترو الا لو كان اللي على اليمين واللي على الشمال بترو. فمثلا لو انا قلت A and B هنا true and false فطبيعي هترجع ايه؟ false. طب شوف بقى لو انا قلت A and not P ايه اللي هيحصل؟ الاول هيعمل اكسكيوشن للي جوه الاقواس، فنوت بي نوت فولس هترجع ترو فهيبقى ترو اند ترو، فالاوتبوت هيكون ايه؟ ترو. بعد كده الاور اوبريشن، الاور بترجع ترو لو في شيء على الطرفين على الاقل بترو. يعني انا لو قلت الاي اور بي ترو او فولس فهيرجع ايه؟ ترو. طب لو انا عايز ارجع فولس نفس القصه بقى هنعمل ايه؟ نوت اي اور بي، نوت اي هتبقى فولس، اور بي فولس، فولس او فولس تبقى ايه؟ فولس.